بسم الله الرحمن الرحيم. احمد الاقديم من مواليد سطات 1960 بشارع شنقيط. كنمارس مهنة الفن من الثمانينات، كان على جميع الآلات الوترية بدون معهد. ما عنديش ثقافة في الموسيقى ولكني هاوي كنعزف في الموسيقى. ومن الثمانينات كانت عندي مجموعات كنغنيو ناس غيوان والمشاهب والسهام وجلاله. وبعدين تخليت على الموسيقى للظروف مدينه سطات شويه محدوده، ما كاينش تشجيع، ما كاينش اقبال على الموسيقى، ما كاينش معاهد، ناقصانا بزاف الحوايج في البلاد. هذيك هي الاسباب اللي خلاتني نتخلى على الموسيقى، وليت كندير بقات عندي محل ديال التجاره كندير التجاره، ولكن في نفس الوقت ما تخليتش على الموسيقى. عندي الاتي في الحانوت تنعزف الاتي، مره جيتار، مره عود، مره بانجو، مره اوتار، جميع الالات الوتريه تنعزفهم لوحدي. هذا الشيء اللي كاين خلى محمد العاب كنعزف لوحدي، وهذا الشيء ولفت الموسيقى ولات عندي في الدم. وكنطالب الناس اللي كانوا مسؤولين هنا عندنا في سطات يديروا لنا معايير في سطات، لان المدينه هنا ناقصه في الموسيقى، ما كاينش تكوين واطور في الموسيقى، ما كاينش عندنا هذا الشيء ناقص في البلاد عندنا. كان جوج الحوايج، كانت الفطره وكان عندي الاخ بلي بالموسيقى. اول مجموعه كانت في سطات كان من ضمنها الاخ ديالي، كانت في 89 في 79 80. من بعد الظاهره ديال ناس غيوان تكونت واحد المجموعه عندنا هنا في سطات، كانت كتسنى بالسعدواد، فيها دراري اللي تفرقوا، فيها دراري العزوزي وحمد باطا والمشافي، وكان معهم واحد سعيد بن عزيز حتى هو كيعزف الاله. كانوا فنانه وكانوا كيجيو كيديروا دي ريبيتيسيون عندنا في الدار، وكان معهم الاخ، ومن تما انا خديت الموسيقى من عندهم. هذا الشيء في 79 80. من بعد تما كيبقاو عندنا الالات في الدار، كان عندنا الاله ديك الساعه العود والجيتار والبانجو، هذاك الشيء اللي كان مشهور هذيك الوقيته.
كان شي دراري كيخرجوا كناخذ الالات كنبقى نعزف معاهم. مع المده بديت كنمارس الموسيقى تعلمت شويه. ايوا لحد الساعه انا غادي في الموسيقى، ولكن المشكل عندنا هو ما عندناش معايدنا في سطات. كريمي متمكن وكان عنده واحد معهد صغير على حدو ماشي شي معهد كبير، عنده واحد المحل صغير قد المحل ديالي مكون فيه شي دراري. خدمت معاهم بشي مناسبات، ومن بعد انا تخليت درت مجموعه راسي، وليت انا كنتمكن شويه من آلة البانجو، وليت كنغني اغاني ديال جيلي جلاله، المشاهب، ناس غيوان. كنت حافظهم باغ هذوك، كنت حافظ كاع الاغاني ديالهم كنت كنغنيهم. ايوا من بعد انا مع تبليت بالموسيقى وليت كنتصنت الموسيقى غربيه. يونس ميغري الشهير ديالنا المغربي اللي عطى اغنيه مغربيه عطاها قيمه. وعاد باش من بعدو كاين نعمان الحلو، فنانه مغاربه نفتخروا بهم. وعاد باش انا عندي موسيقى عالميه، كنت كنصنت الموسيقى عالميه، كنسرق جاك برايل، اديت بياف، شغل ازناب، وكنصنت فرانك سيناترا، كنصنت لي زاميريكان كلهم كاع اللي بدات ديال لي شونسون امريكان كنعرفهم واحد بواحد، المغنيات ولا المغنيين ديالهم. ايوا من تما وليت كنتلاحظ الموسيقى الغربيه شويه، كنعزف شويه ديال نيل يونغ، شويه ديال بوب ديلين، اما قاطع مع التالالونغ ما عنديش شويه الموسيقى. ايوا لحد الساعه انا باقي مسير مع الموسيقى في هذه البلاد، وكنطلبوا الدعم الا كان شي دعم عاونونا في هذه البلاد. 81 خرجت من السيزيام نقول الباك. 81 تخليت المدرسه، وكان ضمنها الموسيقى. كنت كندير المسرح، وكندير مع كنمشيو لدار الشبيبه كنديروا المسرح وكندير الموسيقى. ايوا وليت نبلي بالمسرح، الموسيقى، المسرح، وتخليت على المدرسه. من تما مابقاش كنمشي للمدرسه. درت المسرح في الثمانينات، هو درت المسرح في الثمانينات، راه كانت عندنا جمعيه ديالنا في المسرح، راه باقي الملف ديالنا تمايا. وهذو هما المسائل اللي خلاوني انا تخليت على الدراسه ديالي. قلنا الموسيقى غادي ربما نصيبوا فيها شي صدى، ونصيبوا فيها شي حاجه اللي غنوصلوا بها. ساعه انا ريوندوني في هذه البلاد الموسيقى هنا، وتخليت انا وليت انا كنعزف دابا لي وحدي، عايش لي وحدي. خلاه محمد عبد الوهاب، كنت موثق مع راساتي نعزف الموسيقى اللي كتعجبني، اللي بغيت نجبدها. كان عليا نتخلى. كاينين دراري صحابنا كيما جبدنا قبيله رأيت الموضوع، الدراري اللي كانوا تكونوا معايا مشاو للمدن الكبار، مشاو لمراكش، مشاو لاكادير، مشاو للرباط، مشاو لكازا، وصلوا. حيت المدن الكبار كتعطي فيها دي زوتيل، فيها معاهد، فيها دي بواط، فيها كان عطا الله ما يدار. باركونتر مدينه سطات محدوده، ما فيها والو، ما كاين لا معاهد لا دي زوتيل كبار لا والو، مدينه حدا قدا ما تعطي فيها والو. هذا خطا ارتكبته انا. كان عليا كون بغيت نوصل للموسيقى، كان عليا نوصل لنفس كون راني دابا استاذ بروفيسيونيل في الموسيقى. لا بحكم السن ديالي 58 عام، ومن الثمانينات وانا كنعزف، اذا راه خصك تكون استاذ. وتخليت على الموسيقى شي 10 سنين، ما بقيتش نسيت الاله كاع. الاله ما بقيتش هزيتها، ما مسيتش الاله كاع بالكل. شي مده 10 سنين ما مسيتش الاله. تبليت بالتجاره، وليت التجاره عاد باش الدراري صحابي ولاو كيجيو يفكروني، وانت عطيتي وانت فنان وكتعزف مزيان، ورجع للموسيقى شويه، وانا رجع شويه ثاني للموسيقى، قلت تونس بها. عاود خديت الاله ثاني، وانا في دابا مره اوتار، مره جيتار، مره عود، مره بانجو، كاع الالات الوتريه نعزفوا. داكشي اللي كيعجبني، مارسيل خليفه، داكشي اللي عجبني، ولا الكلثوم، ولا اي حاجه عجبتني كنعزفها لوحدي. هذه الموسيقى ديالي هنا في مدينه 16 في المحل ديالي. نيت بصح نيت في الثمانينات، ما عقلتش لا دات بريسيز ما عقلتش عليها، ولكن في الثمانينات انا وخويا داكي راه كيعرفني وكنعرفو. الثمانينات وكان معنا بن عزيز، وكان شي فرد اخر، حنا اربعه خدمنا عند السي مستشار ديال صاحب جلاله نصره الله الثمانينات. وخدمنا عند الكاتب العام، خدمنا عند الشخصيات، عند العمال، خدمنا عاد ديك الوقيته في الثمانينات، خدمنا عند شخصيات الناس. انا هو المشكل تخلات الموسيقى. انا وقع لي ما قاريش الموسيقى، ملي فهمت الموسيقى ما يمكنش لي نبقى في الموسيقى وانا ما قاريهاش. خاصني اما ندير المعهد ونكمل المسيره ديال الموسيقى، الا ما درتش المعهد غادي نقاطع. واختاريت انا الحل ديال الوحيد هو انا الموسيقى ما نتخلاش عليها، نعزف في محالي ونقصر مع راساتي. هادشي هو القرار. ومن لقيت شي معهد هنا غادي نجتهد انا في الموسيقى ونبدا حياه جديده في الموسيقى. هادشي اللي مقرر، هادو هما الافكار ديالي اللي كنفكر دابا. ربما كاين شي مسائل خافيه اللي كتدفع شي ناس اللي باش يوصلوا. ما اللي كان كيستحق شي حاجه خصو يوصل، ما كانش كيستحق راه ما خصوش يوصل. انا قلت لك انا من حكم السن ديالي خصني نكون في لجنه التحكيم، خصني نكون استاذ ديال الموسيقى. على الدوافع اللي خلاتني، انا عاودت لك الدوافع اللي خلاتني نتخلى على الموسيقى. هما بحال هاد الناس ما خصهمش يوصلوا. ما كتستحقش تكون فنان، ما تستحقش تكون فنان. دابا كاين مشكل عندنا لجنه التحكيم بلا داعي لذكر شي حوايج. بغينا نوصلوا هذا، بغينا نوصلوا هذا، بغينا نوقفوا مع هذا، بغينا نوقفوا مع هذا. انا محسن لطفا هو الدرب ديالنا تكون معايا هنايا.
محسن راه من اشهر المغنيين كمحمد عبد الوهاب كيغني محمد بحال كتصلت مع عندي التليفون ديالو هو في الشارع شنقيط والدرب ديالنا هو كيعترف بان راه استاذ ديالو تعلم على يديه هنا في هذا المحل تعلم على يديه وغير معظم الدراري كاع الاجيال اللي طالعه هنا في السطاد التليفون عندي كنت اون كونتاكت ديما نعيط ليه في مناسبات حد الدار هنا هو مسقيط الراس ديالو هو جارنا هنا جاري مسقيط الراس ديالو هو هنا في الدرب ملي كيجي يزورني ضروري ايوا جا شاب عنده واحد الجيتار شويه قال لي غنجيب لك واحد الجيتاره مزيانه وهادشي باش وعدني ما هو التليفون ديالو عندي ديما اون كونتاكت راه هو كيما كنقولوا راه اونتر فامي حتى حنا عندنا واحد العلاقه هنا في مدينه السطات الدرب دار يدخلوا عند هاد الدار دخلوا هاد الدار ديور كلشي كيف محل واحد عندنا الجيران كلشي حل هاد الباب دخل عند هادو كلشي انا هو كان كيجي كيلقاني كنعزف انا واخ ديالو وكنتمرنوا وكنغنيو وداكشي وكان يجلس معنا ومن بعد مشى ها هو وصل كما قلنا قبيله خرج خوا البلاد مشى دار المعهد في كازا وقرا مزيان ووصل هو محسن من الطفاوي ومن لا يعرفوه راه دابا كيدير الترجمه ديال الاغاني وباقي في الفن وراه تبارك الله عليه ما قاريش الموسيقى وكما قلت لك قبيله كان بارفوا كتجلس مع شي ناس كيقول لي عزف لي الديسك راه كتعزف في المقام الفلاني ايوا هذا راه موقف حرج ما كتعرفش المقامات اذا راه شويه كتجيك ناقصه الموسيقى اي حاجه مبنيه على دراسه لما كانش دراسه راه ما كاين والو خاصك تكون قاري ضروري تكون قاري سيرتو الموسيقى خاصك تكون قاري السولفاج ما كنتيش داير السولفاج ما عندك والو حتى حاجه ما كاينه انا راك شتي كنعزف جميع الالات ولكن باش تقول لي لا بالضو لا الري الميل فا لا هذه ما كنعرفش هذاك الشيء والو قبيله كان عندنا شي مسؤولين وعندهم شي احساس ديال الفن وكيحسوا بالفنانه يتعاونوا مع الفنانه ووفروا لهم معاهد وفروا لهم دي زانسترومون معاهد فيهم دي زانسترومون جميع الانواع ديال لي زانسترومون لي فلوت لي ترومبيت لي ساكسو حنا ما لي كورديون حنا ما عندناش هادشي كاع في السطات عندهم الكمانجه صافي سيتو هادشي اللي كيقول الكمانجه صافي وبعض الدراري معينين كيعزفوا العود ولا يعزفوا بالجيتار صافي هادشي اللي كاين كنعرف شي دراري شويه متمكنين شويه في الجيتار والعود ابارس الالات الاخرى ما كاينش عندنا في السطات كيعزفوا ما كنعرفوهمش مؤخرا سمعت بان ولات واحد الخزانه هنا دايرين فيها شي اساتذه نطلب من الله الا كانوا في المستوى ديال الموسيقى كيديروا لي فلوت كيديروا لي جيتار لي ترومبيت مزيان ولكن خصنا نزيدوا ندعموا الشباب ديالنا ونوفروا لهم مدينه كبرت تبارك الله مدينه راه ما بقاش سطات صغيره سا ديبون دو لوي سا ديبون دو توا خلاو كما كيقولوا النصارى الا كان نتمكن وكان ذكي وكان سميتو راه على الموسيقى تعلمت ليها هكاك انا كما قلت لك قبيله كانوا الاخوه كيعزفوا عندنا كيديروا دي ريبيتيسيون في الدار تيمشيو تناخذ الاله كنبقى ندير بها كالماتيريال كيبات عندنا هنا في الدار يبات عندنا هنا في الدار كيديروا التمارين ديالهم كيمشيو الدراري انا كنبقى نتمرن الذكاء ديالي والفطره ديالي عجبتني الموسيقى مشيت فيها بلا سولفاج بلا هادي بلا معهد بلا والو ولكن كنكرر انا ما كانش موسيقى مبنيه على دراسه راه ما كاين والو سي هادشي هذا هو المشكل ديالنا حنايا قبل ما تخرجوا ما تنساوش تابوناو معنا في لاشين يوتيوب وبارطاجيو المحتوى في مواقع التواصل الاجتماعي وما تنساوش ديروا جيم.